احنا النهاردة هنتكلم عن حاجة بسيطة كده بسرعة، اللي هو الأبنة في اللغة الأردية. ضمير ملكية أبنة ده ضمير ملكية بيعود عن كل ضمائر الملكية الموجودة في اللغة، وكمان بتقدر تستخدمه مكان كل الضمائر سواء الفعلية أو المفعولية ضمائر الملكية. هو شرطه الوحيد، هو له شرط واحد بس. شرطه الوحيد ان هو بيجي مكان او سوري معلش بيجي مع الشيء المملوك في الجملة الفعلية إذا كانت ملك الفعل جملة. إذا كان الشيء المملوك ملك الفعل الجملة في الوقت ده أو في اللحظة دي هنستخدم أبنا. زي هنحط مثال صغير مثلا، مي أبني كتاب مي لكتا هون، أنا أكتب في كتابي. هنا ده عشان استخدمت أبنا. طبعا أبنا تصريفاتها أبنا مفرد مذكر، أبني مفرد وجمع مؤنث، أبني جمع مذكر. فبالتالي لما أنا قلت مي أبني كتاب مي لكتاه، ده كده أنا أكتب في كتابي. لكن لو أنا قلت مي أسكي كتاب مي لكتاه، أنا أكتب في كتابه. فإذا كان الشيء المملوك ملك الفعل الجملة فبستخدم أبنى. لو ما كانش ملك لفعل الجملة بستخدم ضمير الملكية الخاص بيه عادي جدا بدون أي مشاكل. شكرا.